السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم معنا فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنجاوب على واحد السؤال تطرح عدة مرات في الكومونتيرات. بالنسبة للأرمومون إي ديزارمومون بار تيليكوموند، وبالخصوص كيفاش نستعملوا البروميي بوطون يارمي والدوزيام بوطون يديزارمي. كيوقعوا بعض لي زانومالي ونشوفوا الطريقة الصحيحة كيفاش نكونفيغوريو واحد لا تيليكوموند مع لا سونترال. طبعا لا تيليكوموند تكون تيليكوموند بكانال يكونوا فيها مينيموم دو بوطون. الريسيبتور تيليكوموند كيكون معها الريسيبتور خصو يكون حتى هو بكانال، يعني فيه دو كانو، يعني فيه دو رولي. الريسيبتور الا بسخناه كنجبرو على هذا الشكل هذا، فيه دو رولي، هذا فيه واحد رولي. ندوزو نشوفو الطريقه كيفاش. اذا خدينا باغ اكزومبل هاد الام دي اي كنلقاوها فيه مثلا طونسون فونكسيونمون 924، كونتاكت فيه 3 امبير، فريكونس 433 ميجا هرتز. النومبر دو فيليير فيه 2، يعني 2 كانو. سي ان ريسيبتور يونيفرسيل، يعني تقدر تركبها في اي حاجه يعني بغيتي تكومونديها كما كتشوفوا هيدا. الا بسخنا هاد الريسيبتور من الداخل ديالو غادي نلقاوه كيتكون كيشبه لهاد الشيء هذا، عنده دو رولي. غادي نلقاوه دو رولي. بار كونت ريفيرونس الاخر عنده واحد رولي. باغ اكزومبل هذا فيه واحد رولي، اذا هذا فيه واحد سورسي. واحد رولي يعني واحد كونتاكت رولي. دو رولي يعني دو كونتاكت رولي. يسيفي باش نبروغراميو هذا بوطون ا في الرولي الاولاني والبوطون بي في الرولي الثاني، وندخلو هاد لي كونتاكت، هاد لي دو كونتاكت. مثلا هاد الكونتاكت هذا ندخلوه في واحد لا زون 1 والكونتاكت الثاني ندخلوه في لا زون 2. داكشي اللي غادي نديرو. الطريقه باش بروغرامي هذا ساهله، غتلقاوها في النوتيس، يعني اي ريفيرونس اي هذا غتلقاوها في النوتيس التكنيك ديالو كيفاش بروغرامي شاك بوطون في واحد الكانال. هادي ماشي الام دي اي، ولكن عندهم لو ميم برانسيب بحال هادي، بحال لي ريسيبتور راديو، لي ريسيبتور ديال تيليكوموند بي كانال كاملين كيتكونوا من دو كونتاكت رولي. هادي غير بور لا ديمونستراسيون، هادي ماشي لا فغي كارت. المهم نعطيو لاليمونطاسيون ديالو بلوس او موان. ها هي سواء نعطيوها من لا سونترال ديريكتومون، او نعطيوها شي ادابتاتور اسي دي سي 12 فولت 12 ولا 24. نبرونشيها، انا غنبرونشيها ديريكتومون، برونشيتها ديريكتومون مع لا سونترال في الاوكس. برونشيتها في الاوكس كما كتشوفوا هنا. البوطون الاولاني كياكتيفي الرولي الاولي، البوطون الثاني كياكتيفي الرولي الثاني. الكونتاكت ديالهم هو هذا الرولي الاولاني، وهذا الكونتاكت الرولي الثاني. غندخلهم في دو زون، يعني هذا غندخلو في لا زون 1 وهذا غندخلو في لا زون 2، والكوما غادي يكون مشروك بيناتهم. نبرونشيهم ونرجع. انا برونشيت لي كونتاكت برونشيتهم في لا زون 1 ولا زون 2. هذا الكونتاكت الاولاني وهذا الكونتاكت الثاني، وهذا الكومان ديالهم بيناتهم، واحد الاولاني في لا زون 1 والثاني في لا زون 2. الكونتاكت لي دو كونتاكت هادو عندي هنايا، لي كونتاكت هادو نورمالمون اوفير، يعني مفتوحين، حيت لا سورسي ديال الرولي ما كايناش لا سورسي اللي هي نورمالمون فيرمي. اذا غادي نخدم دابا بالكونتاكت اوفير، الكونتاكت مفتوح، يعني حتى كنبرك على التليكوموند عاد كيتسد الكونتاكت. ديك الساعه نشوفو دابا غادي يبقى يافيشي لي ميساج لا زون 1 ولا زون 2 اوفيرت، وغنشوفو كيفاش نكوريجيو هذا باش ما يبقاش يطلع لك الميساج يبرزط لك ليا. دابا ندوزو او نيفو د بروغراماسيون. كود انستالاتور. غنمشيو لي زونطري، نمشيو لي زون. لا زون 1 تيب نون اوتيليزي، غنعملو لها حنايا كلي ارم. هادي هاهي كلي ارم. نخرجو نمشيو لا زون 2 عاود، حتى هي نديكلاريوها كلي ارم. نمشيو ايضا لا زون 1.
ونمشيو لهاد كلي ارم ونعطيوها شنو غادي يعمل في لا زون 1. لا زون 1 غادي يعمل ارمومون ديزاكتيفي، هادي غادي نديكوشيوها اولا غادي نعطيوها باش يارمي كومبلي، يارمي كومبلي. ونمشيو لا زون 2 نعطيوها باش يديزارمي فقط. ديزارم بيرمي، نحيدولو هادي. اوكي هادي لا زون 2. نرجعو لا زون 1. لا زون 1 وغادي نجربو. هنايا لاحظتو كي بقيت ارما اوتوماتيكمون ملي كتخرج من المني كيتارما دي اوتوماتيكمون، لان كيديتيكتي ديك لا زون اوفير. اون بليس كيبقى يعطينا هاد الميساج هذا اللي هو ديال لا زون 1 و لا زون 2 اوفيرت. غنشوفو كيفاش نحيدو هيدا نجربو دابا. ها هو لو سيستيم تارما، ولكن لو ميم بوطون ما غاديش يديزارمي. نبركو على الدوزيام بوطون، ها هو ديزارما، والدوزيام بوطون ما يارميش. باش نحيدو هاد المشكل ديال هاد لا زون 1 اوفيرت و لا زون 2 اوفيرت، اذا خصنا نضطرو اننا نخدمو بلي ريزيستونس اللي كيجيو معاه، لي ريزيستونس ديال 1 كيلو، باش نتفاداو هاد المشكل ديال لا زون 1 لا زون 2. اذا ناخدو دو ريزيستونس ديال 1 كيلو وغادي نبرونشيهم باراليل مع الكونتاكت. دو ريزيستونس ها هما، ونبرونشيهم باراليل مع الكونتاكت، نبرونشيهم ديريكتوم مع لا زون. هو من الاحسن يتبرونشاو في الاكستريميتي، يعني في الاخر، يعني في او نيفو ديال هذا، او نيفو ديال الريسيبتور. انا غادي نبرونشيهم ونرجعو. كما كتشوفوا هنايا برونشيز دو ريزيستونس باراليل، برونشيز دو ريزيستونس، وحده في لا زون 1 وحده في لا زون 2 باراليل مع الكونتاكت. هنايا مشروكين في كوما، حتى هما مشروكين في كوما. هنايا استخدم دابا لي ريزيستونس، خصني نرجع نبروغرام او نيفو د بروغراماسيون، وخصني نديكلاري لا كونيكسيون كوم ايتون ان كونتاكت افيك ريزيستونس. نمشي بروغرام انتروتيان اونطري كونيكسيون غادي نعملو لها 2 ونكونفيرميو ونخرجو. مبقاش كيتارما ملي كنخرجو من هذا من البروغراماسيون. دابا نارميو، ها هو تارما، قلنا هذا ما غاديش يديزارمي، هذا غيديزارمي. وبما ان خدمنا هنايا بلي ريزيستونس وديكلارينا تيب دو كونيكسيون عندنا دو، يعني بهاد لي ريزيستونس هادو، يعني لي ديتيكتور اولا لي كونتاكت ماغنيتيك اللي غادي تركبوا هنايا كاملين خصهم يكونوا الكونتاكت ديالهم خصو يكون سيري مع واحد ريزيستونس ديال 1 كيلو كما كاينه في الشيما. هذا الشيما اللي غتشوفوا دابا هيدا. بالنسبه لا ريزيستونس خصك ديرها او نيفو ديال الديتيكتور، ما ديرهاش او نيفو ديال لا سونطرال. اذا مشي الكونتاكت ديال الار وديبرونشي لي كابل وتبرونشي لا ريزيستونس هيدا سيري، تكون سيري مع الكونتاكت. وتبرونشي هذا الكابل هذا تبرونشيه هنايا. هيدا غادي تجي كونتاكت، هيدا غيجي سيري مع
الكونتاكت، حيت هذا نورمالمون كيكون كونتاكت نورمالمون بيرمي. هاد الكونتاكت هذا ديال الالارم نورمالمون بيرمي. وكذلك بالنسبه لي بامبر كاملين كتعملو مع واحد ريزيستونس سيري كما هيدا. وما تنساوش دعمونا بشي لايك وشي كومونتير تحفيزي. والسلام عليكم ورحمه الله.